اترك المدينة شوي، تعال على جبال الساحل، تعال شم هوا نظيف واستمتع بهي الطبيعة. شوف ما شاء الله على هالمنظر. نحن بدريكيش، دريكيش مدينة بريف طرطوس يلي كلياتنا بنشرب ميتها، مياه دريكيش. دريكيش كمان مشهورة بتجارة الحرير كتير، وكمان مشهورة أكثر شيء بزراعة شجر الزيتون وشجر السنديان. هي المنطقة سياحية جبلية رائعة ومصيف كتير رائع، جوا بجنن، بالصيف رائع جدا، خصوصا هلأ بشهر ايلول، يعني خيالي هيك، الهواء كتير لطيف وظريف. طبعا اهل الساحل مشهورين بالمتة، هن واهل القلمون، فلازم نحن نجي لهون نشرب متة. بالنسبة للي بيسأل على موضوع الأمان، فالحمد لله طرقات كويسة. نحن طلعنا بوقت بالليل، وصلنا على وقت الفجر، طلعنا من الشام، طريق تمام، طرقات هون بين الجبال منيحة، الناس هون كتير طيبة، هي الضيعة كتير بسيطة. وقت بدك تجي على الساحل ضروري كتير تجي على دريكيش، ولا تنسى تتابعني مشان نكفي الرحلة وتعرف على بلدنا.